السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش نشوفوا الكينتي نتاع غدا اللي غيكون لو ميركودي لو 21 افريل 2021 في رينيون ان كورس 1. دونك مع 12 قلق سماين ولاو كيعطيونا التوقيت شويه بكري. دونك قبل ما نكومونسيو هاد الكينتي تاع غدا اللي غيكون في تيران بونت شاتو، دونك في كروسه 32,000 الاورو 2800 متر. قبل ما نكومونسيو هاد الكينتي تاع غدا ندويو على ديال اليوم. صراحه ديال اليوم تقول بنا فيه واحد تقوليبه، خدمنا داك السطاج جا الوسط مالغري في الكوش الاول كان عندي 16 ودرت عليه ما فهمتش كيفاش وصافي مشيت لداك خرج عليا داك 4 ولا 10 في هاد الكينتي تاع اليوم. كيبقى هذا هو لو جو. دونك لعبنا بالواحد وبالجوج وبال13 وبال5 كاينين موجودين وفي لاباس كاع مال شانس. ما داك 16 كيفاش حيدتو عزلت عليه 12 تي دوبي. دونك انا تصايدت في هاد الكورس صراحه وكان مال شانس، لان الا جيت تشوف الصباح خدمني 16 والعشيه خدمني 9 ما شتينا حتى كينتي ومر كلهم كتلقاهم عندك كتجيك نمره الوسط كتخرج لا بونيس لا والو. كيبقى هذا هو لو جو. دونك نشوفوا الكينتي نتاع غدا. on commence notre quintet avec le numéro 1, c'est Eliane de Chenon, donc la famille Chenon, l'entraîneur Malette, le driver Mathieu Abrevard, déféré des 4, Ongar de 7 ans. دونك بالنسبه لي هاد لونغر هذا كيبقى خاسر مع ايدن جيد، عاود لي غيدي إريك رافان غدا. كنظن لو نيميرو 7 بالنسبه لي هذا على عائلة شونو غناخدو في اتونسيون le numéro 1 pour attention. Et on continue avec le numéro 2, c'est Feno Delio. Donc l'entraîneur Terry, le driver Anthony Barrière, il n'est pas déféré. 5e, 9e, premier, deuxième, premier في لا ميزيك نتاعو. كيبقى رونطري صراحة انا بجوج، وبالنسبة ليا غندوزو ونشوف لو numéro 3. Donc le numéro 3 c'est D3 As, donc la famille As. L'entraîneur Les Crocs, le driver Gaylor Mene, distancé 4e 0, 2e distancé 2e 9e في لا ميزيك نتاعو. كيبقى اونغار دو 8 ans, il n'est pas déféré des 4. بالنسبه لي هاد العود ما غاديش نقتلو لكم، غناخدو لكم كطوكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Express So Good, donc déféré de postérieur. L'entraîneur Jean F. شي حاجة بوبو, le driver Alain Popo, mal de 7 ans, déféré de 4, عنده دوزيام من بعد دخلة في لا رونطري نتاعو. دونك 9e 8e 3e برومي. بالنسبة لي هاد العود غناخدو لكم طوكار، حيت انا درت الكوش الاول طليت عزلت العوده اللي كيديروا لا ديستونس لي كله كيفاش هادو راه تقريبا هاد العودان كاملين شي مجاري معاشي. هانتوما كما كتشوفوا عود صبط اريان براني خدينا كطوكار. Et on continue avec le numéro 5, c'est Enfantine, donc l'entraîneur Bijon, le driver Bijon, le même entraîneur, le même driver تقريبا. Donc déféré des 4, Ongar de 7 ans, 4e déslancé, 4e déslancé et 8e في لا ميوزيك نتاعو. بالنسبه لي هاد 5 هذا غادي ناخدو لكم راه شي مجاري ماشي لا كورس تري اوفرت، كنعزلو على حساب لي زونطرينور لا ميوزيك اي لا ديستانس باش تفهموا كيفاش كنعزل هاد العودان. وغناخد لكم هاد 5 اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 6, c'est Eden Guide. Donc كيبقى رابح الواحد. L'entraîneur Franck Leblanc, le driver Eric Raffin, déféré des 4 عنده 7e premier, 2e premier, 5e premier في لا ميوزيك نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد العود هذا غناخدو لكم فافوري. لو نيميرو 7 c'est un favori pour moi. لو نيميرو 6 عفوا اذن جيت هو اللي كنا فيه. دخلوني نضربوا عليه طلع لا واطلع لا.
دونك هنا كيبقى رابح الان وما خاسر ما حتى شي عاود في هاد الكينتي. دونك عاود محترم تاخدو ك فافوري le numéro 6. Et on continue avec le numéro 7. Connexion شوية بدات تقال. Le numéro 7 c'est Flash Gordon. Donc déféré des 4, l'entraîneur Béziers, le même entraîneur, le même driver. On garde 6 ans, premier descensé, premier, deuxième, cinquième, troisième. ندو واحد لا ميوزيك صراحة محترمة. كيبقى ما خاسر ما حتى شي عاود في هاد الكينتي. رابح افيك ريو اللي خديناه ك طوكال. دونك افيك ريو خديناه ولا با غناخدوه كطوكال. دونك بالنسبه لي هاد السات غناخدو لكم غدا كفافوري. لو نيميرو 7 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 8, c'est Bamako Dola Gazo. L'entraîneur Blot Cario même, le driver نفس l'entraîneur ديالو. On garde 10 ans كبير فلاش. déféré des 4 0 في المونتاي 0 6ème 4ème et 4ème. خلونا نشوفوا المزايا وخصائص ديال هاد العود. Donc 3100, 2850, 2400, 2400, 2400 et 2725 mètres. ما داير فيهم والو. دونك بالنسبه لي هاد العود هذا مور نقتلو. On continue avec le numéro 9, Concerto Cointuri. Donc l'entraîneur Chono, le même entraîneur, le même driver, qui peut déférer des postérieurs. Malgré la rentrée, مازال ما دارش الدخلة. عنده troisième, premier, quatrième distance et troisième, deuxième في لا ميزيك نتاعو. دونك 2875 متر توجور كي دايرة. مولف كيروندي ما جاريش من شهر 9 وغادي نحطو لكم ك اتونسيون. دونك لو نيميرو 9 اتونسيون. اللي بغا يقتلو كيقتل الرونطري راه غادي يقتلو. اللي بغا يلوح عليه 12 درهم راه غيلعبها عليه. وغادي مروندي هنا غنبداو الروندمون ديال 25 متر هو اللي عندنا من 9 للفوق. دونك ديجا شرحت هادشي في واحد الفيديو ديال الروندمون بالنسبه اللي كانوا يسولوني عليه. Et on continue avec le numéro 10, c'est Effet Royal. Donc l'entraîneur Marie, le même entraîneur, le même driver. 4ème, 0, 3ème. بعد الدخلة كتبقى في ميلة جاية خاسرة مع 7 من لالين ديال 7 اللي خديناها كفافوري. دونك مولفة كتروندي هاهي هنا مروندية دايرة 4ème. هنا نيت مروندية ل7 براسو. دونك غادي نحترمها وغادي ناخدها لكم ك tocard. Donc le numéro 10 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 11, c'est Crack Money. Elle n'est pas déférée, on garde 9 ans. Donc l'entraîneur Terry, le driver Wells 0 بعد دخلة 6ème distancé premier في لا ميزيك نتاعو. دونك خصنا نرجعو ليه العام اللي داز شوفوه اشنو داير هاد كراك موني. كونيكسيون شويه ثقيله غتمرضنا كاع في الخدمه. مبغاش يدخل ليه كاع نديس. المهم هاد الأونز قبل الدخلة عنده 2975 متر ضارب فيها الراس 30,000 اورو فيشي براني على هاد الكاتيجوري. دونك بالنسبة لي هاد العود باقي ما مرجعش لا فورم ديالو. كنتمنى غدا يزبالي وغادي نقتلو ليكم le numéro 11. Et on continue avec le numéro 12, c'est Ciel d'Azur. Donc l'entraîneur Leblanc, le même entraîneur ديال 7 ممرونديش و هذا مروندي. On garde 9 ans, déféré des postérieurs 5ème 4ème distancé. Donc بالنسبة لي هاد العود غادي نخلو لكم ك اوتسايدر.
Et on continue avec le numéro 13, c'est Brachio. Donc l'entraîneur des bois, le même entraîneur, le même driver, on garde 10 ans, déféré des 4, distancé 0, 6e, 7e, 8e, distancé 4e. بالنسبة لي هاد العود غدا غادي نقتلو ليكم و غادي ندوز لو numéro 14, c'est Baccarat Donero. L'entraîneur le flou, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, on garde 10 ans, 0, distancé 8e, 7e, 0, 4e premier. C'est على ذلك مراندي 25 متر. بالنسبة لي غدا عاود ما غاديش يخلعني وغادي ندوزو ونشوف لو numéro 15, c'est Esperanzo. Donc l'entraîneur Mathieu Motier, le même entraîneur, le même driver, on garde 7 ans كيبقى و راه ديفيري دي 4. دونك بالنسبه ليا ما كاينش علاش تقتلو غدا وغادي نهزو نحطو لكم مع لي فافوري اللي عندي. دونك لو نيميرو 15 سي ان فافوري بور مو. ندخلو ليه نيت نضربو على اطلع لهنا 2100 متر عاود ديال فانسن ديال لي بري شويه لا باس بهم 58,000 ديال الاورو. 31 هو راه ضرب فيها 67 ضرب فيها 2850 متر. دونك هاد العود كيدير الفانسن كيبقى رابح ايدن شي حاجه اللي هو 6. دونك هذا ضارب 6 ولكن في الفانسن شو غدا العربيه واش يديرها ولا ما يديرهاش. حنا خديناها كفافوري فحالنا فحال الصحافات كلهم. اون كونتيني اون تيرميني نوتر كينتي افيك لو نيميرو 16 سي كوبرا كاراك. دونك déféré des postérieurs, l'entraîneur Gouin, le driver Jean-Philippe Monclan, déféré des postérieurs, on garde 9 ans, 6e في المونتاي 0-0-0-0-0. بالنسبه لي هاد العود ما فيهش الضو ما كاينش علاش نلعبوه غدا غادي نقتلوه لكم. هكا نكونوا سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. كان معكم جروب اونلي كينتي فيب اللي كيعطيكم كينتي تابع كينتي. دونك ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا بارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما ابوني كليكي على لاطوش ابوني وفعل الجرس باش توصل بجميع الجديد ديالنا. بون شونس اتوس اي ميرسي والله يعاونكم الاخوان. كنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معنا سيرتو الجروب ديالي فيب نعوضو ليهم ان شاء الله خساره نتاع اليوم. الله يعاونكم الاخوان وبسلام عليكم.